تؤمن بالأشباح أو تريد تؤمن بيها، كل اللي عليك أنه تروح البيت مهجور وتأكد أنه يكون قديم، وانت راح تشوف الأشباح على حقيقتها. زين، هو الجن ليش دائما موجود بالبيوت القديمة والمهجورة؟ يعني مثلا الجن يستحي يقعد ويانا، أصلا احنا ما راح نشوفه، أو هو بحالة نفسية مثلا وعازل روحه. فعليا هو ليش الجن دائما موجود بالبيوت المهجورة والبيوت القديمة، حصرا القديمة؟ PEW مركز للأبحاث عام 2009 نشر قال انه 18% من الامريكيين شافوا، يعني لا سمعوا ولا حسوا، انما شافوا اشباح بوضوح تام حسب ادلالاتهم. يعني شين روجرز استاذ جامعي بالهندسة المدنية والبيئة والمناخ قال انه اكو عفن سام ينمي بالابنية القديمة يسبب الهلوسة للبشر في حال كان موجود هناك، فيخليه يشوف اشباح. طبعا مو بس الأبنية القديمة تشملها هاي الدراسة، إنما أكو دراسة ثانية أكدت إنه هاي الهلوسة تنصاب بها حتى الناس اللي يقرون كتب قديمة، لأن العفن يكون موجود هناك بالكتب القديمة، فيسبب حالة اللي سموها هم تعزيز التنوير، واللي هي أيضا تعتبر هلوسة. طبعا هذا الفيديو ما ينكر وجود الأشباح، لأن كل الديانات السماوية أكدت على وجود هاي الكائنات الغير مرئية، لكن الفيديو يوضح إنه ليش دائما الأشباح نشوفها بالأماكن المهجورة، واللي اتضح بها انه هي مجرد عفن سام يسبب هلوسة لا اكثر ولا اقل.